السلام عليكم اليوتيوب. اليوم خرجوا تيك تاك جديد جاي ب la fraise، جاي احمر وابيض كيما هكا. bon انا نكره تيك تاك على كل حال، بصح bon شريتها وقت نقيسها في l'auto، on sait jamais واحد الصباح لله يبنن فمه. راه 8 تاع الليل، نط على 6 تاع الصباح، مازلت نجبد. bon شنو نقول لكم، اللي وحده توحم ولا وجاها في خاطرها تيك تاك كيما هكا، ترسل لي l'adresse و ندير لها قابسه في la poste. bon الجزائر واعرة شويه، راهم يخونوا الصوالح. ما باش نتوما l'expérience تاعكم شتاهي مع la poste تاع الجزائر، بصح انا لاحظت بلي خيانات تاع الطريق. على بالكم هذاك النهار رسلت واحد ال colis صغير هيا، ودير فيه دواء، رسلته هيا وما عرفتش درت فيه، واقيلا درت فيه واحد جوج ثلاثة تاع cartes postales الدراري، وما عرفتش درت معاها porte-clés ولا حاجة كيما هكا. ما بغيتش colis زعما يروح غير هكا، غير فيه الدواء، ما عرفتش قصت فيه، ما وصلش كاع زعما شحال، شهرين ثلاثة ما وصلش. درت كرهت parce que c'était بالك ولا ال cinquième ولا ال sixième colis اللي كان يروح زعما il disparaît complètement، كاع ما يوصل. هيا كرهت vraiment، ترببت تاع الصح. مع هنا على بالك دير له suivi، تخلص زيادة باش دير له suivi. تاع suivi تاعش suivi غير هنايا في l'Angleterre، زعما ça signifie تشوف بلي راه هنا في l'Angleterre، من بعد تشوف بلي ça y est il a quitté le pays 2 jours plus tard ولا الغدوه ولا quitte le pays، ايوا ça y est من بعد راح في الجزائر وكملنا trou noir فاهم تاع colis ات. ايا كيما هكا درت، رحت نشكي la poste، كرهت كيما هكا، درت نشكي la poste، درت لهم برية وعمرت formulaire عندهم وكلشي. هيا سيدي ضرب ضرب، شهر من بعد تكلم عندي colis. اه شو صرا الحل شنو نصيب فيه هذاك الدواء؟ كنت راسل وقيله اربعة تاع القابسات، وصلت وحده ولا زوج، ما نكذبش عليكم. هيا وهذوك الصباح اللي كنت انا فيه راحوا، واش نصيب فيها livre d'espagnol داخل، والله ما نكذبش عليكم، livre d'espagnol. لا خاطرش هما كي صرات انا نظن زعما هذا زعما je pense l'imagination تاعي، نظن بلي خونوا ال colis هذاك وقاسوه في بلاصه، شاف بلي c'est pas intéressant، قاسوه في بلاصه. وكانوا خاونين بزاف les colis وقايسينهم في قند كيما هكا. mais شافوا la plainte جات كلي شوية زعما كنضروا، واش داروا؟ قبضوا ال colis هذاك ولموه، بصح ما كانش عارفين شنو كان فيه، donc قبضوا على الزهر، قبضوا كيما هكا هذاك الكتاب تاع espagnol، داروا فيه الداخل، بلعوا ردوه، هيا وجا ال colis و ça y est. ثم صوالح كيما هكا يخلوك تسال على المجتمع اللي انا عايشين فيه، راك فاهم، في الجزائر. autre exemple، كيما واحد السيد كيما هكا قال لي في جهة وهران، كان يسوق في الطريق واللي قدامه l'auto انقلبت به، ما عرفت علاه هربت له كيما هكا حفره ولا ما على باليش علاه هربت، ضربت مع واحد الحيط جاي مع الطريق هكا، في ديك les barrières en béton هذوك، طلعت معاه وانقلبت في وسط الطريق والسيد داخل فيها. bon زوج ولا ثلاثة على الواطه حبسوا باش يعاونوا داك السيد، والواطه قال لي طارين، قال له ما خلاوناش نعاونوه، قال لي السيد حاصل في l'auto و blessé، هما بيروحوا يجبدوه ويشوفوا شي عنده، بالك نقرع نقطع ولا بالك راه يضيع نص لتر تاع دم في الدقيقة ولا حاجة كيما هكا على بالك. donc قال لي ما بغاوش يحبسونا، قال لي الواطا يفوتوا 100 كيلومتر عليه حداه في وسط الطريق. شو قلت له انا؟ نقول لك الصح، شو قلت له في راسي كيما هكا، سيد راجل كبير زعما، شو قلت له في راسي؟ ماشي في راسي، قلت له نيشان في فمك. قلت له ال problème، قلت له انت قلبت هذاك السيد هذا قلب l'auto عند المسلمين، قلت عند المسلمين صرا كيما هكا، قلت له روح قلبها عند الكفار شو شيء يصرى، فاهم؟ هاي باش نقول لكم، قلت له قلبها عند الكفار وتشوف la différence. C'est vrai que زعما في الجزائر حاسبين رواحنا زعما باللي حنا قراب ربي، فاهم؟ ربي راه انا حدا كيما هكا، فاهم؟ donc اللي يهضر لك على الدين، اللي يهضر لك على الاخلاق ضرمه، اللي يهضر لك بصح كمجتمع من تشوف التعامل تاعهم تحير ربها. هنايا تجي ambulance، انا داك النهار كنت في طريق فيها زوج تاع les voies one way، une seule direction، y avait une ambulance derrière. نقول لكم حاجه، semi-remorque طلع فوق ال trottoir باش يخلي l'ambulance تفوت، الناس كاع وخرت كيما هكا. bon انا je m'en fous، عندي ميني نجم نقرب لل trottoir، نخلي بلاصة، c'est pas un problème. بصح كاع اللي الناس وخرت وفاتت l'ambulance، l'ambulance même pas ما تقل. كي تسمع gyrophare من بعيد، تشوف الضوء في ال rétroviseur، تهرب، دبر كي دير، تدخل في propriété privée، تطلع فوق ال champ، شوف كي دير، وخر الناس تفوت quand même. كنت aux États-Unis على الخضرة. كان عندي un vélo. مين نخرج من l'Angleterre ما بغيتش نسوق des fois parce que على بالك كلشي بالمقلوب هنايا، توالف تخرج، c'est pas ماشي سهله، donc des fois ما بغيتش نسوق من نروح. اش صرا؟ كان عندي un vélo وكنت جاي في قنت هكا، كان قنت في الطريق وكارفور وهوده سان فرانسيسكو، غير هوده دائما هودات لا طلعت، ça dépend كي تشوفها. تودرت شويه، donc شا كان خاصني نضرب خريطة في ال sac à dos. donc شا درت؟ حطيت ال vélo، رقدته فيها، حطيت vélo غير بشويه، حطيت هكا رقدته، قعدت à genoux، حليت ال sac à dos وجبت انا نحوس على la carte، نجبد la carte وقرعه تاع ما. شوف، le temps تجبد قرعه تاع ما و une carte من sac à dos، وحسبت شحال يدير، دقيقه، زوج maximum، راك فاهم. حبسوا ثلاثة تاع الواطه، ماشي وحده، ماشي زوج، ثلاثة تاع الواطه حبسوا، واطه différentes. كاين اللي حبس وقيلا l'auto صغيره، حبس واحد 4x4 énorme، حبس واحد اخر زداج fumé. يحبسوا، يحبس لك يهود الزداج ويسقسيك: c'est bon؟ يسقسيك لا غاية ça va؟ راك مليح؟ ما طحتش؟ parce que كي يحسبني يشوف كيما هكا ال vélo اللي فيها يحسبني طحت ولا يحسبني حاجه. انا نقول c'est bon، c'est bon، ça y est، غير la carte، هذا مكان. هي يروحوا بلاد تاع كيما تسموهم نتوما كفار، راكم فاهمين. donc ما على باليش، ما فهمتش انا. هذا هو، انا هو اللي راه مجينيني في كاع الهضرة تاعي في شحال من فيديو، ماشي غير في هذه. c'est هاد la différence اللي نشوفها في الجزائر بين الهضرة تاع الناس اللي تلاقى مع ناس ملاح. على بالك عمري ما تلاقيت في الجزائر، نحل الباب parce que الحمان راح. bon، كان غادي يقول لي لا ما تقلعش la clim، ما عندكش la clim في l'auto؟ لا، عندي la clim في l'auto، بصح ال problème نقلع حد يدير الحس. Bon، شنو قلت لك؟ قلت لكم بلي كي نكون في الجزائر والناس تهضر معاك، ناس ملاح كاع، ناس ملاح كاع، ناس ملاح، ça signifie c'est des gens parfaits، des gens parfaits. تلاقى مع هذا يسريح مع في قهوه، هذا تلاقى مع في عرس، هذا تلاقى مع في فاتحه، هذا تلاقى مع في الطريق، هذا تلاقى مع في جماعه، هذا يجي عندك، كاع اللي تهضر معاهم ناس ملاح. الرب كاع ما شفتش واحد جا عندي وقال لي انا ماشي ناس ملاح. Donc علاه هاد اللي ما باغي تدخل لي في راسي؟ علاه en tant qu'individu كيما هكا تبانو ناس ملاح، بصح en tant que groupe العيشة معاكم c'est pas possible، حتى الواحد يهرب، حتى الواحد يتلع complètement، ماشي يهرب، يتلع، فهمتوا؟ C'est ça اللي انا خلاني نخمم. Mais c'est تقول بلي تقريبا هذه كاع la motivation تاع كاع les vidéos تاعي كاع، من الاولى حتى التاليه، من اللي درتها من الاول 4 حتى اليوم. C'est هذه هي la motivation تاعي، c'est ما فهمتش هاد العباد كيخمموا. Bon، باش نجو نيشان دروك، باش نجو نيشان، كاين اللي في les commentaires، bon، كاين اللي يكتب لي كيما هكا على ربي وعلى، bon، انا على بالك غير تهضرش على ربي، تهضر على ربي غادي تسمع ما لا يرضيك. علاه؟ Parce que انت من تهضر تقول لي ربي يبغي ولا ربي يكره ولا تقول لي ربي قال، ربي دار ولا الاخر. Bon، وانا على بالي بحاجه، انا حاجة متيقن منها، نجم لكم دروك نجم نقولها لكم، نجم نقول لكم راني متيقن 100% بلي ما كاش واحد في يوتيوب اليوم، ما كاش واحد يتفرج، y compris انت، ما كاش واحد ولا انت، ما كاش واحد يتفرج هنايا في يوتيوب اللي راه عنده فاكس مع ربي، اللي ربي راه يسرح، اللي ربي راه يقول له اسمع، هادو كاع اللي راهم في يوتيوب هادو ولا الناس من برا ماهمش فاهمين، وانت غادي نقول لك شاني نخمم ولا شاني ندير ولا فاهم العفسه. هذه اللي انتقال منها. Donc puisque الانتقال من هذه وتجي انت تهضر لي على ربي، انا شا نخمم؟ انا ملي تهضر لي على ربي نسمعك انت، نسمعك انت، نسمعك في ال délire ونقول هاد السيد هذا لا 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 راه مريض من راسه ولا راه في راسه عنده صوالح يفوتوا له ولا عنده des ما تحسيش بعيد عليكم. كاين اللي عباك des images، كاين يسمع des voix، كاين اللي يشوف صوالح كيما هكا، فاهم؟ Donc الا انت عندك هاد الصوالح ما تجيش عندي انا ماشي psychologue، راك فاهم؟ ما تجيش غادي نقول لك تسمع ما لا يرضيك. صافي في انا نقول لك bon، انا الا ça dépend نكون نهار مليح ولا نقول شوف خويا روح عند psychologue، روح عالج على روحك، روح داوي، شرب كاشيات، لا شو كي دير، ولا الا مشيت تاع سبيطار، des fois عباك مرض مشيت تاع سبيطار، des fois على بالك تروح سبيطار ولا كيما هكا الطبا يحيروا فيك، هيا يجي واحد فرملي ولا soignante ولا كيما هكا تقدر ولا تقدر شي بنيه تاع تقول له هاد المرض ماشي تاع سبيطار. زعما الا ماشي تاع سبيطار روح جري على روحك، روح عند ما تحصيش عند الشيء الله سيدي عبد القادر ولا حاجة كيما هكا، روح تما باش تصيب شويه الراحة على بالك. Je sais pas، بصح ما voilà، اللي باين نقولها لك باين نقولها لك، نعاود لك بصفة اخرى، كاع اللي قلتها نعاودها نقولها بصفة اخرى. كاين يسموه بالفرنسيسا قوري، يسموه l'anthropomorphisme مع avec Dieu، مع ربي. Ça signifie que كاين بزاف الناس اللي مثلا، نعطيكم exemple سهل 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 سهل، كاين اللي عنده، ما تحصيش، عنده ordinateur ولا عنده ماريو ولا عنده buffet ولا عنده cuisinière ولا حاجة كيما هكا، ويهضر مع ديك الحاجة ولا يعطيها même قط ولا ويعطيها خصائص انسان. Ça signifie تبان له هذيك الحاجة عندها صفات من صفات الانسان، راك فاهم؟ هذيك الحاجة راه عيانه، ولا ديك الحاجة مريضه، ولا ديك الحاجة راه بيترقد، ولا ديك الحاجة راه فاهم، راه يمشي بنادم، راه فاهمني، ولا تخمم، ولا راه تكرهني، ولا تبغيني، ولا راه مغصه، ولا دارت لي ديك، ولا فاهم. كاين l'auto، يقول خرب l'auto هذه، كل ما نبغي نخرج نروح كاش بلاصة ولا ديرها لي، على بالها شنو، فاهم؟ C'est l'anthropomorphisme، زعما راك تقدر بصفة تاع بنادم تعطيها ل un objet ولا تعطيها حاجة اخرى. كاين اللي صفة تاع بنادم يعطيها ربي، هذا ما كان. Ça signifie يلعبها بنفس الطريقه، c'est يقول لك نشوفك انت مثلا، يشوفك لابس قميص كيما هكا، خضراء ولا حمراء ولا whatever، ماشي important، حاجة يشوفها فيك، صفة يشوفها فيك، يشوف قهوة بالسكر ولا بلا سكر، ولا تشرب لاتاي ولا ما تحصيش دير، فاهم؟ شو يقول لك؟ ربي هذيك الحاجة ما يبغيهاش، parce que حنا على بالنا باللي ربي ما عادش يهضر معاه، على بالنا هذه، يعني على بالنا بيقين يقيني، زعما هذه قال لك باليقين والقطع والجزمي، voilà، باليقين والقطع والجزمي، ça signifie la certitude absolue complète باللي ربي ما راش يهضر معاه، راكم فاهمين؟ Donc مين راه يهضر؟ راه ينطق على الهوى، راه يهضر غير روحه، راه يهضر غير روحه. Donc انت تهضر غير روحك، تهضر غير روحك، ما تهضرش واحد تاع بني ادم، تروح اللي تعرفهم، ما تهضر لي على ميكانيك ولا تهضر على informatique ولا تهضر لي على la météo ولا تهضر لي على ال train ولا تهضر لي، فاهم، ولا على الخضار امك، tu comprends؟ انا كي تهضر لي صوالح كيما هكا نحترمك، parce que نجم نقول بلي نتايا راه عندك خبره ولا عندك spécialité في هذه الحاجة اللي تهضر عليها، ولا تجربه ولا peu importe. بصح من تجي تهضر لي انايا ربي يبغي هذيك، ربي يكره هذيك، الرباني، على كاع les cas psychiatriques يجوا عندي انا؟ علاه كاع اللي مقرقش من راسه يجي عندي؟ روح اشرب الدواء ولا روح الاخر ولا. بصح اخرتها، bottom line كيما يقولوا les Anglais، زعما خلاص الامر، من les Anglais من يكملوا réunion تاعهم bottom line. اسيدي، هي bottom line، هي زعما bon bottom line، اخرتها هربت لي هضري. هيا كنت راح نقول اخرتها وقيل اسمع ما لا يرضيك ولا حاجة كيما هكا. راني motivé اليوم، على بالك راني motivé، على بالك هالكاميرا تنقول شنو دير، نقول لكم هالكاميرا شنو دير، ما على باليش تسجل ولا لا، ما فيهاش حاجه. كانت على الاخرى حمراء، كانت تقدر تطفى واحد الوقت من تسجل، دروك ما تقدري صافي، ما على باليش تسجل. Des fois نهضر روحي، نسجل فيديو وكل شيء هكا، بقى قاعد هكا في الخلا نهضر، اي بعد شي يصرى من نكمل نجي نسمع ما سجلتش. هل خطر لكم حاجة نكون ما سجلت؟ اش غادي ندير؟ انا نقول لكم، انا نقول لكم غادي نحطها تحت الدراجة تاع l'auto ونديروها شاريه ونفوت عليها ونخليها à plat، voilà، نهار تاع زعاف و problème.